هذا هو المجتمع الذكوري. والنضالات النسوية ابدا ما قالتلكش بلي يحوسوا اربعة رجال ولا زوج ولا ثلاثه، ما همش كالبين وما همش مهابل كما قلتي. مليح مليح. النساء راهم يطالبوا بحقوقهم باش يعترف بها. كي تقولي معتدلة رانا كاع معتدلين، رانا كامل نحوسوا ان وضعية المراة يعترف بها. وكي تكلمت قبيلة نكمل نولي للعنف، من بين العنف تعدد الزوجات، تعدد الزوجات هو عنف، ظاهره من العنف، ظاهره من واكبر عنف ضد المراة. لماذا؟ لان المراة لا لا سامحني لا لا d'abord نكمل خاطر المراة تتزوج تبني بيت، تقعد تربي في ولادها وتشح على روحها. نعم. دير مصروف de côté، تروح تفهم مع مول الماعن باش يخلي لها فنيجلات de côté الى اخره، وراهي تبني في هذيك البيت. نهار تقول باللي خلاص هاني كبرت، ولادها بداو يكبروا يوصلوا adolescents، الراجل يكلب هذاك الوقت يقول لك يلحق 44 سنة 45 54 سنة 45 سنة، يبدا يكلب يقول لك انا راني حبيت نعيش، ويروح يشوف لي من بعدها papicha وحده تخدم معاه سكرتير. ربما هذا هو الطرح تاع السيدة صالحي. ومن بعد يروح يجيب اسمع نكمل ومن بعد واش يدير؟ يروح يجيب مراة، هذيك المراة تصيب ولادها adolescents راهم في سن المراهقة، وتصيب واحد مولا 45 سنة مراهق معاهم، تلتها به، هو مكلوب déjà الدراري adolescents وهو يزيد adolescent مع الدراري الاخرين، وتروح هي تجيري تلتها بولادها ولا تلتها بهذاك الراجل اللي يحب. تعدد الزوجات هو خليني نرد والخليلات والخليلات les maîtresses والخليلات والخليلات والحلال للمجتمع. لا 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 رانا في حنا هضرنا على الفطرة الزوجات. اسمحي لي خاطر وحده مش تاسيس، انا ما اسستش انايا، جيب لها الدراري. الامر مؤسس منذ 14 ولا 15 قرن، يعني من فجر الاسلام اللي جا الرسول صلى الله عليه وسلم. يعني هو الركن السادس من الاسلام. لا لا فيه اركان خمسة الاسلام ما فيهش ستة. ولاو يرفضوا الطلاق يديروا فيها الشطلي ويرفضوا الطلاق، ومن بعد هي تخلصوا باش تطلق. كي ربي حلل الطلاق je ne vois pas علاش المراة نزيروا لها الطلاق كيما هو يطلق. انا نعرف حالات باش يتزوج اربع نساء، يتزوج اربع نساء ويديرهم يعني ويخاويهم ويكونوا هما يخاويهم. شوفي من زمان يقول لك الضره مرة ما كاش يخاويهم، impossible باش يتخاواو. شوفي ما يتخاواوش impossible، هم خواتات في دار باباهم على حاجة ما يتخاووش. خلي الضره. طيب خلي يتقاسموا ربعه راجل وحده يتخاوى ربعه ويعشق واحدة اخرى، واش يدير؟ la première يطبع، la première يحاوزها ويقاردي deuxième troisième quatrième ولا cinquième يدخلها في livret de famille. حبيت نفهم بدل يظل يعشق ça veut dire ما يبنيش الدار. جيني بلي كاين امراة ما عدا اللي عندها فايده particulière، الى راجلها مرفه تقول لك معليش خليه يصرف عليا خليه يتزوج. انا ما نظنش باللي مراة عندها كرامة وتقبل راجلها. لا لا je suis désolée كرامة. شوف انا نعرف التاريخ تاعي، je suis مش عارفه انت وين تربيتي. انايا نعرف لا لا سامحيني انا لا لا شوفي محافظة، انا نعرف في فاميلتي النساء كبروا ولاو عجايز وماتوا ما تزوجوش وما راحوش خذاو رجال تاع الجاره ولا تاع وحده تعرفها ولا خاطر. شوفي خاطر انا نقبل زوجي يعاود يتزوج وما نقبلش يضربني بكف، هاني نقولها والشعب الجزائري يسمع والعالم العربي والاسلامي يسمع. تقبلي الزوج تاعك؟ انا الزوج نتاعي. نعم. نقبل انه يعدد حقه وما نقبلش يهيني ويضربني باش نتفاهموا، غير لما يكون معايا زوجي صدق صراحة c'est normal bien sûr. ما نرتاحش الا لما يكون معايا زوجي، وما نرتاحش الا لما يكون اللي يسوق بيا هو زوجي. نحس بالامان. المرأة السوية، المرأة المؤمنة، المرأة المسلمة اللي تحافظ على نفسها تلقى راحتها مع المحارم نتاعها. نعم. والناس بزاف يقولوا على سيدة صالحي ديما زوجها معها. إيه طبعا انا مرأة نحب يكون زوجي معايا. باش تعسي باش ما يعشقش واحد اخرى وما يتزوجش عليك. انا je peux le comprendre comme ça. Ben oui contraire. Ben oui باش ما تكونش عنده خليله. Bien sûr درتيه شوفه نهار كامل انت لا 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 انا راني في امان مع زميلي ولا مع صديق ولا راني في امان، خاطر نخير الناس اللي معايا. ما لا بالي بلي ما كاش مشكل. لاباس عليهم.